هل تعرف ان النجاح في الجامعات البريطانية هنا من 40% بس؟ طيب تعرف ان الدراسة هنا في بريطانيا معتمدة على مجهودك الشخصي اكتر من مجهود الدكتور نفسه اللي بيدرس لك في الجامعة؟ ولا حتى تعرف ان الامتياز هنا في الجامعات البريطانية من 70% بس؟ طيب تعرف ان دراسة البكالوريوس لاغلب التخصصات هنا في الجامعات البريطانية هو 3 سنين فقط؟ طيب تعرف يا عم ان اغلب هنا الجامعات في بريطانيا ومنهم الجامعة بتاعتي اللي انا بدرس فيها مش بيعملوا اختبارات الا قليل جدا، او نسبة نجاحك في المادة او في الكورس بتاعك مش بيكون معتمدة اعتماد اساسي على الاختبار بتاعك بس، بيكون معتمد على حاجات كتيرة تانية. الحاجات دي كلها وحاجات تانية كتيرة ممكن اول مرة تسمعها على اليوتيوب او يعتبر بالذات من حد عربي عن موضوع الدراسة هنا في بريطانيا، حاجات كلها يعتبر ما تعرفهاش غير لما تيجي هنا في بريطانيا وتتصدم للاسف وتقابل الموضوع في الواقع. فانا النهارده جاي احكي لكم بقى عن تفاصيل عرفتها لما جيت هنا في بريطانيا ودرست في بريطانيا ودخلت الاختبارات ونجحت وشفت الدنيا يعني ايه في الواقع عامله ازاي. فتابع معايا الفيديو بتاع النهارده لحد الاخر عشان هتسمع معلومات ما سمعتهاش ولا حتى موجوده في اي مكان تاني، وبرده علشان لو انت بتفكر تيجي تدرس هنا في بريطانيا او حتى لو عايز تقارن مثلا الجامعه اللي انت بتدرس فيها في البلد اللي انت فيها مع الدراسه هنا في الجامعات البريطانيه وتشوف ايه الفرق يعني وتعرف وتقارن وكده. انا يا عم ادم مازن بدرس هنا في جامعه بريطانيه، فانت كمل الفيديو دوت لحد الاخر عشان تسمع لثلاث نقط مهمين وبرده ماشي بالترتيب علشان تفهموا الموضوع كويس جدا. اول نقطه احكي معاكم فيها في فيديو النهارده هو موضوع اليوم الدراسي العادي، ايه نظام المحاضرات، طيب نظام الغياب والحضور، طيب نظام مثلا في محاضرات قد ايه، طيب في حاجات تانية غير المحاضرات، وايه الدنيا يعني ماشيه ازاي. وخلوا بالكم عشان هيكون في كذا معلومه مهمه يعني ان شاء الله في النقطه ديت، وحاجات يعني بتخلي بريطانيا مختلفه عن اغلب الدول التانية. طيب تاني نقطه احكي معاكم فيها وهي موضوع الامتحانات ونظام الامتحانات، علشان هنا في بريطانيا مش بيعتمدوا على الامتحانات بس، او عموما في مواد وفي حاجات كتيره. يعني انا عندي مواد كتيره اساسا ما بمتحنش فيها خالص. وبعدين هتكلم على اهم نقطه واللي هي النقطه الصادمه، هو نظام التصحيح. نظام التصحيح انا حاطه بالذات في الاخر علشان يعني النقطه مهمه جدا وهتصدمكم، وعشان تكملوا الفيديو برده لحد الاخر عشان تفهموا النظام كله. يعني ندخل في اول نقطه على طول، وهي يا جماعه نقطه يعتبر مثيره للجدل. تمام، انا مش هقول لكم رايي الشخصي فيها دلوقتي، بس انا هقول لكم ايه الواقع. وفي الناس في الجروبات دايما اشوفهم ناس يمجدوا في النقطه ديت وناس يشتموا في النقطه ديت، وهو موضوع ان اعتماد الطالب على الدراسه وشخصيته يعني او مجهوده الشخصي اكتر من اعتماد يعتبر الدكتور في اغلب المواد او في حاجات كتيره جدا. هنا في بريطانيا مش انت مثلا بتدخل يحفظك الماده ويديك الماده وبعد كده تدخل الاختبار اعتمادا على اللي انت بتاخده من الدكتور، لا الدكتور بيديك شويه حاجات بس مش المنهج كله، وانت بقى بتكمل من معاه. ويقول لك كمان ايه المصادر اللي انت تلاقي فيها الموضوع، ممكن كمان يدوك اللينكات وانت بقى تبحث وتلخص وتعمل وكده. وبعدين عندك بقى لو انت بتدرس كورس نظري والماده نظريه مثلا بيزنس، اداره اعمال، حاجات اللي هي مثلا ما فيهاش حاجات عملي كتير، فانت بتدرس مثلا يوم في الاسبوع ولا حاجه او محاضره، يعني حاجه نظريا انك بتقعد في المحاضره زي ما بتشوف في اي جامعه يعتبر في العالم وتسمع للدكتور ولا الدكتوره وهم بيشرحوا الماده وانت كده خلصت. بس هنا بقى ايه المختلف، هنا بيدوا محاضره تانية في وقت لمحاضره تانية وبيسموها سيمينار ديسكشن، اللي هي مثلا محادثه جماعيه او حاجه زي كده، ودي حاجه اساسيه ولازم تحضرها زيها زي المحاضره. بس عباره عن ايه، مثلا هم بيقسموا الجروب، مثلا الدفعه بتاعتنا 100 واحد، فممكن يقسموا ال 100 دولت ل 10 مجاميع، او مثلا ايه المجموعه يكون فيها 10 ل 15 واحد حاجه زي كده تكون صغيره. وبجانب انك اساسا في المحاضره نفسها الكبيره الدكتور ولا الدكتوره ممكن يتناقشوا معاك وبيقولوا اسئله وبيكون في تواصل يعني بينهم وبين الطلاب، بس مش بيكونوا حافظين كله عشان طبعا العدد بيكون كبير. بس بقى في الجروب الصغير هو دوت مخصصينه لايه، لانك تتكلم معاهم، وانت طبعا مش هتروح كده تقول لهم سلام عليكم انا جاي اتكلم معاكم النهارده، لا بيكون في عندك تاسك كل اسبوع حاطين لك الريدنج ليست كده في الموقع بتاع الجامعه بتاع الاسبوع ده، انت بتدخل وبيدوك مثلا صفحات معينه من كتاب او مقالات او حاجات يعني علميه كده، انت بتدخل وتقراها وتاخد نوتس معاك، يعني مش اللي هو واجب مثلا بتعمله ولا كده، لا انت بتلخص بمزاجك بالطريقه اللي انت تحبها، تاخد المعلومات اللي انت شايفها صح وحاجات من دي، وبتروح بيها سيمينار ديسكشن ده. واحنا مثلا بنكون مجموعه والدكتوره بقى بتكون اقرب لينا شايفانا، ممكن تعرف كمان اسامينا، وبيكون ايه محادثه يعني على الضيق وكل واحد بياخد دور، والمفروض ايه كل واحد بيقدر يتكلم بناء على انك اساسا قارئ
وباحث قبل ما تيجي اليوم ده. فالموضوع ايه بيكون في اعتماد كبير عليك، مش اللي هو انت تروح صباح الخير انا سمعت المحاضره رجعت نمت، رحت المحاضره رجعت نمت انا كده خلصت الترم. لا، انت ايه في شغل بيطلب منك حتى في المواد النظريه. طب بقى يا ادم ما بالك بالمواد العمليه؟ المواد العمليه فعلا انت حقك تتخض ليها. انا يا جماعه مثلا اكتر ماده عمليه عندي في الكورس اسمها ميكينج شورت فيلم. الماده ديت يعني هي يعتبر بس عملي. كان عندنا في اول اسبوع اول محاضره في اول يوم ولا تاني يوم كان الدكتور بيشرح لنا هنعمل ايه في الورك شوب في الاسبوع دوت يعني، وحاجات معلومات مفيده، مش بيدخل بقى في تفاصيل تواريخ الحاجات من زمان وبتاعت. هنا يا جماعه الكورس ضيق، هنا الكورس يعتبر 3 سنين بس، وكمان الترم 12 اسبوع يعتبر دراسه زائد الثلاث اسابيع دولت بيكون فيهم الاختبارات ولا تسليم الامتحانات والحاجات ديت يعني. فالدنيا ضيقه وكورس مكثف وبيكون فيه ضغط جامد يعني جدا. فالمهم ايه مفيش وقت ان احنا نرغي بقى في تواريخ الحاجات كلها من زمان وبتاع. لا، هو بدأ على طول شرح لنا مثلا ازاي نستخدم الكاميرا، ازاي نعمل الحاجات دي. المهم رحنا اليوم بتاع الورك شوب، متخيلين اول اسبوع في الدراسه ولسه بنقول بسم الله، رحنا الاستديو لقينا الدكاتره كده راسين عند كل واحد كاميرا والترايبود وكل حاجه، وشرح هنعمل ايه، وكل واحد مسك الكاميرا من اول يوم. يا جماعه انا كنت مسؤول الصراحه، اللي هو احنا بسم الله احنا دخلنا استوديو على طول وبدانا نتعلم ازاي نلعب في اعدادات الكاميرا، عشان طبعا ما نصورش مثلا اوتو كده، حاجات مهمه يعني بالنسبه للكورس بتاعي. ويلا بقى ما فيش وقت يعني، مش هنضيع وقت، ايه ابدا اتعلم في الكاميرا، وتاني مره بقى نبدا نصور، وازاي مثلا تصور محادثه والكوادر وحركات والاضاءه والوايت بالانس وكده، حاجات مهمه يعني لو حد ايه مهتم مثلا بموضوع صناعه الافلام والحاجات دي هيكون فاهم انا قصدي. بس عموما الحاجات العمليه بيكون عمليه جدا وبتدخل في الموضوع على طول. ما بالك بقى انت مثلا طب، ما بالك انت هندسه كذا كذا، اتاكد ان هيكون في ورك شوبس كتير ليك وهتعمل حاجات بايديك يعني، مش اللي هو تروح السلام عليكم وانا جيت مثلا معايا الورقه دي ولا البحث ده ويا جماعه ده كذا كذا كذا. لا، هتروح وتشتغل بايديك وتتعلم. وصراحه انا دي حاجه انا حاببها جدا، وعشان كده حبيت اساسا اختار التخصص بتاعي. بس عموما قلت اقول لكم ان الموضوع العملي هو عملي هنا، وفعلا هتشتغل بايديك، وان شاء الله عقبال اساسا ما تتخرج من التخصص انت هتكون عامل يعني الشغل يعتبر اللي انت هتشتغل بيه مثلا في شركات ولا اماكن على حسب المهنه بتاعتك بره. بس الدراسه بتاعتك هتكون مجمع لك خبره، مش ان انت تكون حفظت خلال الكورس بتاعك وخلصت وانت ايه جاهز دلوقتي سوق العمل. ايه سوق العمل ده عباره عن ايه؟ لا، انت هتكون اساسا اشتغلت الحاجات اللي بتتعمل في سوق العمل غالبا في اغلب التخصصات يعني اللي انا اعرفه. وبما ان زي ما انتم شايفين ان الحضور اساسا حاجات مهمه، بنعمل ابحاث او نقرا كتب ونروح ونلخص سوا او نتكلم في المواد النظريه وفي المواد العمليه، نروح ونعمل شغل كتير. فهنا الحضور في بريطانيا او في الجامعات البريطانيه مهم جدا يعني. عندي مثلا نسبه الحضور لازم تكون فوق 80%، ممكن لو جبت 79% وحتى درجاتك في الامتحان كويسه ممكن ما تنجحش في الماده ولا في السنه وتسقط فيها عادي. عندهم ما عندهمش اللي هو ايه بمعنى صح يما ارحميني. الحضور مهم جدا علشان انت في الحضور ده يعني البرنامج بتاع الكورس ان انت اساسا تتخرج من الكورس وانت عملت كذا في الورك شوب دي وعملت كذا مثلا في السيمينار دي والحاجات دي، فهو جزء مجزأ يعتبر حاجه شبه الامتحان يعني. فانت مهم جدا الحضور هنا علشان الحضور فعلا بتعمل فيه حاجات، بتعمل فيه شغل. انت مثلا ما تقدرش تروح اللي هو حضور بس وتلاقي نفسك قاعد في مكان كده على جنب وماسك الموبايل وتعدي الحضور وخلاص واسمك حضرت وتكيت بالكارت بتاعك وتسجلت حضور. انت رحت هناك للاسف هتلاقيهم ايه مشغلينك بمعنى اصح. هتلاقيهم مثلا الدكتور مثلا جاي جنبك وبيسالك انت بتعمل ايه وما بتعملش ايه وايه اللي واقف معاك وايه اللي مش واقف معاك. هتعمل يعني هتعمل. فالحضور اجباري عشان انت هتروح، عشان انت هتشتغل، فبالتالي اسمك درس. فاهمني؟ طيب تمام، انا كده يا ادم عرفت ايه نظام الدراسه والحضور والغياب واليوم الدراسي بيكون عامل ازاي والاسبوع، وللاسف هنضطر نروح ونعرف الحاجات دي. ايه بقى نظام الامتحانات؟ بصوا يا جماعه، انا الصراحه اتعودت من مثلا من مصر وتركيا، وانا درست يعني في كذا جامعه ودرست في كذا بلد وكده، وشفت يعني نظام الجامعات اغلبه بيكون على نظام امتحانات. انت بتدخل امتحان ويا صابت يا خابت، يا نجحت في الماده يا سقطت، يا جبت درجه حلوه يا ما جبتش وخلص الموضوع. هنا النظام بتاع الاختبارات بيتقسم كذا حاجه، الاسسمنت مثلا وفي فيدباك وحوارات من دي. كل ماده بتقسمه مثلا على الاقل ممكن لثلاث حاجات او حاجتين على الاقل خالص يعني، ما تلاقيش ماده تقريبا واخده الاختبار بتاعها من حاجه واحده. هقول لكم كامثله من ضمن الحاجات اللي بتكون موجوده في طبعا اختبارات، بس الاختبارات اللي بتكون موجوده مش بيكون مثلا عليها 100% من الماده، تلاقي عليها مثلا 10% 20% على حسب الماده ديت، بس مش اللي هي ايه لو سقطت في الاختبار يبقى انت سقطت في الايه في الماده وكده وهتشيلها وبتاع. لا، بيكون ليها نسبه معينه. طب ايه يا ادم ايه نوعيه الحاجات الثانيه؟ في مثلا حاجه اسمها جورنالز، مثلا عندنا
عندنا ايه اللي هو كل اسبوع انك بتكتب مثلا عن حاجه معينه، مقال معين، تبحث عن حاجه وتكتب او تلخص حاجه من القراءه اللي عندنا الاسبوعيه اللي هي منها سيمينار ديسكشن اللي انا اتكلمت عنها في الفيديو ده. في اكتيفيتي يعني او تاسك ان انت تخلصه او واجب يعني بمعنى اصح او كده انك بتعمله كل اسبوع، ما بيكونش كبير قوي الصراحه، بس ايه بياخد وقت يعني شويه، وده بيكون مثلا 20% من الماده، وبيكون مطلوب انك كل اسبوع تعمل واحد. طيب تمام، ايه تاني يا ادم؟ في يا عم بقى موضوع البرزنتيشن. موضوع البرزنتيشن اكيد كله عارف انك مثلا بتحضر البرزنتيشن باوربوينت والحوار ده وتبحث كويس. وهنا يعني انت مثلا ما بتتكلمش على حاجات بعيده او ولا حاجه، انت مثلا ايه بيقولوا لك هتتكلم اختار نقطه من النقط اللي احنا اتكلمنا عنها مثلا في المحاضرات، فاحنا اتكلمنا في تاني اسبوع تالت اسبوع مثلا عن حاجه معينه، انت تمسك الحاجه دي، مش بتروح بقى تعيد لهم الكلام اللي الدكتوره ولا الدكتور قاله في المحاضره، لا انت بتروح تعمل كمان يعني بتلخص طبعا الكلام اللي هو متقال في المحاضره وتبين انك حضرت وفهمت ايه اللي اتقال، وكمان لو واخد بقى نوتس ولا حاجه فايه تكتب منها شويه، وكمان بشويه بحث منك تكمل على الموضوع وتقدم برزنتيشن كويسه، فتلاقي برده كده ايه نسبه كمان مثلا زادت. فنقول مثلا ان موضوع الجورنالز دوت بياخد 20%، موضوع البرزنتيشن ديت ممكن تلاقوها مثلا في حدود 30%. في كمان حاجه بقى موضوع السي مثلا مقال لازم تكتبه وكده، مثلا ممكن يسالوك على حاجه معينه زي جو البرزنتيشن انك مثلا تختار حاجه معينه من ضمن محاضرات السنه وتتكلم عنها بالتفاصيل، بس لازم تعمل ابحاث ولازم تكون مكتوبه بشكل اكاديمي، ولازم تعمل بقى سايتيشن وريفرنس وفي ريفرنس ليست في اخر المقال وحوارات من ديت، ومفيش بقى جرامر يكون غلطان، وانك تتكلم بشكل اكاديمي بقى وتعمل ارجيومنت وحوارات يعني من دي، وممكن يكون عليها 50%، ممكن يكون المقال عليه اقل عليه اكتر على حسب الماده. فهو مثلا في ماده عندي من المواد اللي هو بتاعه الميكنج شورت فيلمز هي ما فيهاش ماده بحث، يعتبر احنا بنعمل افلام، فهو بيقول لك اكتب لي مقال اعكس لي فيه انت اتعلمت ايه من صناعه الفيلم بتاعك. احنا عندنا مثلا في الماده العمليه ديت 50% يعني حاجه بقى غير النقط اللي انا ذكرتها ديت على ان احنا نعمل فيلم، علشان احنا بندرس صناعه افلام، فان احنا مثلا 50% من الماده ان احنا نعمل فيلم، زائد 40% عليها ان احنا نكتب مقال نعكس فيه تجربتنا في صناعه الفيلم ده، وايه اللي احنا حسينا ان احنا عملناه حلو، ايه اللي حسينا ان احنا ما عملناش حلو، ايه اللي هنشتغل فيه على نفسنا اكتر وكده. وفي 10% اختبار على الكاميرا وبتاع، الاختبار دوت جبت فيه الدرجه النهائيه الحمد لله. في كذا نوع من الاختبار، والموضوع دوت بيختلف على حسب الايه الكورس بتاعك، بس فهمتكم النظام يعني هنا ماشي ازاي، وان هم بيقسموا الدرجات بتاعه نجاح الطالب على اكتر من حاجه. فانت مثلا لا قدر الله ما جبتش درجه حلوه في حاجه، فان شاء الله تجيب درجه حلوه مثلا في الثانيه. وكمان يا جماعه في نقطه هنا مهمه في موضوع الاختبارات دوت بالذات، لما تكون بتعمل حاجه جماعيه مثلا زي ان احنا بنعمل فيلم مع بعض، او في مثلا مشروع انت بتعمله مع اصحابك او كده، مش مثلا بيدوك درجه على الحاجه اللي انت بتعملها، كمان بيضيفوا لك جزء من الدرجه على قد ايه نشاطك مع زملائك على العمل الجماعي، بعيدا عن المشروع بتاعك انت اتفاعلت ازاي مع الناس بتوعك او الجروب بتاعك، هل انت حد بتسمع ليهم ولا انت حد بيتحكم قوي فيهم. طيب احنا كده خلاص عرفنا ايه يا ادم الاختبارات، وعرفنا بتتقسم ازاي، ودي 20% و30%، وشفنا الموضوع وشفنا يعني الموقع عامل ازاي والحاجات من دي. طب يا ادم ايه نظام التصحيح؟ انت قلت لنا في اول الفيديو نجاح من 40% وامتياز مش عارف من كام وحاجات من دي، ايه الارقام دي؟ بصوا يا جماعه هنا الموضوع دوت يعني مضحك جدا، والصراحه اول ما جيت اكأبني. يعني انا اول ما جيت انتوا عارفين يعني لو انتوا مهتمين فعلا بالدراسه في بريطانيا او ماشيين في الموضوع، مفيش حد عربي بيعمل محتوى عن الدراسه في بريطانيا وبيقول بالذات في تفاصيل عن الموضوع، يعني ايه زي ما انا بحاول اعمل لكم وافيدكم يعني على قد ما اقدر، عشان انا ما لقيتش المساعده دي، فقلت لا انا لازم ايه ان شاء الله كل حاجه اعرفها انقلها ليكم، علشان يعني ايه يعني تكونوا عارفين الموضوع اكتر، لان انا كنت محتاج الصراحه معلومات كتيره وانا جاي، وما لقيتش اي معلومات موجوده على اليوتيوب خاصه من عرب يعني. المهم اول حاجه يا جماعه النجاح هنا من 40%. تمام، هحكي لكم قصه. اول ما جيت هنا اول ترم ليا دراسه في بقى كان في حاجه اسمها موك اكزام او كده، اللي هو تدريبات للامتحانات وحاجات من دي، والتدريبات ديت درجتها اللي هي يعني ايه مش معدوده ضمن الدرجه النهائيه وبتاع. فعموما انا كنت لسه بسمي الله بقى، واول اختبار ليا في بريطانيا في جامعه بريطانيه وبتاع، وهوب دبل كيك الاقي نفسي جايب 50، الاقي نفسي جايب 60، اللي هو انا مصدوم، اللي هو انا واحد اساسا بقى من وانا في مصر من وانا صغير اللي هو انا بطلع الاول كل سنه، واللي هو بقفل مواد واجيب 100% ولا اجيب درجات عامله زي دي طول حاجه و90%، واللي هو انا ادم اللي هو الاول بقى اللي بيتفوق وحاجات من دي، اللي هو انا ببص للشهاده وببص للدكتور. انتوا جايبين هنا عشان تهزقوني ولا ايه؟
اللي هو ايه الدرجه دي؟ ده انا امي لو سمعت الدرجه دي ده هتجيلي من مصر مخصوص تضربني في الجامعه وترجعني مصر يعني. لما شاف الصدمه عليا اللي هو قام شرح لي، قال لي يا ادم هنا النظام مختلف تماما، هنا النجاح يا جماعه من 40%، النجاح مش من 50 ولا 60%، النجاح هنا من 40%. تمام؟ الجيد انك تجيب جيد دوت من 50%، جيد جدا من 60%، امتياز من 70%. جايب 70%، 70% ونص، انت كده ممتاز، انت كده جايب امتياز. انتوا متخيلين؟ فالمهم جه يا جماعه بعد 70% وبعد ما قال امتياز وسكت، فانا ببص له كده اللي هو خلاص كده. امال حضرتك فاكر ايه يعني؟ فبقول له طيب 80 و90% و100% والحاجات دي، اللي هنا يعتبر ما فيش الرقم دوت موجود، يعني نادرا جدا لما حد ياخد الرقم دوت، واللي هي بالذات لو ايه بقى انت بتتكلم فوق 80 والحاجات من دي. يقول لي هنا يعني انت لو جبت فوق 70% انت راجل مشكور وجايب امتياز، انت لو جبت بقى فوق ال 80% ده انت الجامعه ممكن تنزل اسمك في الجريده ولا تكتب عنك في موقع الجامعه ولا حاجه، اللي هو حاجه بتكون كبيره يعني في بعض الاوقات، خاصه في المواد الصعبه وحاجات من دي. فالعادي ان ايه الطلبه يجيبوا 50 60 مثلا، ايه بقى الممتاز مثلا يجيب 70. حته الناس تجيب فوق ال 80 دي حاجه بتكون صعبه جدا ومش في ايد الناس، لان التصحيح هنا صعب. هنا يا جماعه ماشيين بنظام ان الكمال لله وحده في الاخر، يعني ايه بقولها لكم بالعاميه المصريه، ان انت مفيش طالب كامل، وان انت مثلا لو اديناك ايه 90 ولا 100% انت تقول يا عم انا ممتاز، يا عم انا كام درجه في المية اللي ناقصني، مش محتاج ان انا اذاكر ولا اجتهد اكتر. هنا بيعرفوا الطالب ان هو دايما ناقص. لا هتغلط هنغلط يابا. ناقص دي مش شتيمه يا جماعه، لا بيعرفوه ان انت لسه محتاج تشتغل على نفسك اكتر. وبالذات يا جماعه في موضوع العلم مفيش يعني له نهايه، انت الطالب يعني انت دايما محتاج تعرف، واحنا كلنا طلاب حتى لما تتخرج من جامعتك، لما تتخرج من الدراسات العليا، احنا كلنا لسه بنتعلم في الدنيا دي. فدايما بيحسس الواحد ان هو عنده لسه مساحه كبيره ان هو لسه يدرس ويعرف. عارفين عاملين زي الجو اللي هو اللوجو بتاع ابل، عارفين اللي هو جو التفاحه مش كامله، بس لازم اللي هو ايه اللي هو احساس ان في دايما حاجه ناقصه، ان هم دايما عايزين يشتغلوا على نفسهم. فهم ماشيين هنا بالنظام ده. فالتصحيح هنا شديد يعني الصراحه، اللي هو يضايق تلاقي نفسك بتجيب درجات قليله، وانت لو واحد كمان يعني جاي من الشرق الاوسط ولا جاي من مصر زيي ولا حاجه من الحاجات دي ومتعود بقى انت شاطر ومتفوق، الموضوع هيحبطك كتير الصراحه. بس بعد ما تفهم ممكن مع الوقت يعني تبدا تتاقلم. انا يعني الصراحه لسه ما اتاقلمتش قوي، لسه بزعل يعني من الدرجات لما بجيبها، بس بحاول اتعايش وبحاول اتعود الصراحه شويه. بس النظام يا جماعه من ناحيه غياب، من ناحيه حضور، من ناحيه ابحاث، من ناحيه درجات، من ناحيه تصحيح، من الحاجات دي كلها، في ناس بيشوفوا الحاجات دي سلبيه والنظام متخلف ونظام وحش وبريطانيا اوفر ريتد ومش عارف ايه، لان بريطانيا تاني افضل بلد في الدراسه في العالم والجامعات هنا غاليه زي ما انتم عارفين. في ناس بيشوفوا فعلا ان النظام ده كويس. انا مش هقول رايي هنا، انا شارك رايي معاكم في التعليقات عشان انا الصراحه عايز اشوف رايكم الشخصي. كل واحد يا ريت يكتب لي رايه في التعليق. هل انت شايف النظام والتفاصيل والدراسه والابحاث والامتحانات والدرجات والحاجات دي، هل ده فعلا نظام كويس وان هي تستحق بقى ان هي تكون تاني افضل بلد في العالم في الدراسه وسمعه الشهاده البريطانيه قويه قوي كده والموضوع يعني يستاهل؟ ولا انت شايف ان النظام اللي انا قلته والآلية اللي هم ماشيين بيها هنا في بريطانيا ده يعني نظام وحش ولا متخلف، ولا نظام اساسا انت شايفه مش مناسب معاك او مش بيهيئ الطالب بشكل حلو؟ انا اقول رايي برضو معاكم في التعليقات واسمع رايكم. وبرضو انا عايزكم تقولوا لي يا جماعه في التعليقات انتوا من اي بلد وايه نظام التعليم عندكم. يعني انتوا احكوا لي برضو هل في تشابهات مثلا في النظام هنا بتاع التعليم في بريطانيا مع الجامعه اللي انت بتدرس فيها في بلدك؟ فيا ريت تقول لي برضو وايه الاختلاف. ولو عايزين نتكلم على نقطه يا جماعه انتوا حابين تعرفوا عنها معلومات عن الدراسه هنا في بريطانيا خلال الفيديوهات الجايه او حتى عن بريطانيا عموما، اكتبوا لي تحت في التعليقات وان شاء الله اعمل عنها فيديو. وبرضو يا ريت يا جماعه ما تنسوش تشتركوا في القناه وتعمل لايك للفيديو، عشان الصراحه ده بيساعدني كتير ان الفيديو دوت يوصل لناس كتيره، وان برضو ناس كتيره يعني تستفاد. وبرضو عايزين نوصل ل 50,000 يا جماعه مشترك بسرعه كده والقناه تكبر واعمل لكم محتوى اكتر ان شاء الله. ولو انت مهتم بقى بتفاصيل في الحياه في بريطانيا اكتر وشوارعها ودنيتها وفيديوهات وريلز ولقطات بالدرون جامده كده بصورها، تابعني على الانستجرام هتلاقي يعني ايه في تفاصيل اكتر من بريطانيا او ايه من المدن اللي انا بزورها وحياتي اليوميه بقى ايه في مواقف حلوه ومواقف وحشه وكده. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.